عالسلامة، مرحبا بكم. اليوم عرضني منشور مهبطينه في موزايك يحكيو على الكهنة اللي نعرفوها احنا واللي تولدنا عليها واللي حلينا عليها الكتاب في التاريخ، انها تعرضت للمسلمين، وهي معناها اعترضت المسلمين العرب المسلمين باش ما يجيوش يفتحوا افريقيا اللي هي تونس تو. يعني عرفت كانها عدوة لنا احنا. اليوم يسوقوا لها ويروجوا لها، وما نعرفش شنو الغاية منها وشنو هي المغزى منها، وإلى متى ال féminisme في تونس يقعد معشش. انا مانيش عارف وين عنده باش يمشي. انا ال féminisme هذايا في تونس ما عرفتش وين ماشي والطريق نتاعو وين بالضبط. انا بالحق مخي راهو saturé، ما عادش يمشي ولا الاخرى. قالت لك معناها نحب نعرس بزوز رجال، انا رجال تونس وين يا اخي؟ خوها وين؟ بوها وين؟ انا ما فهمتش بالحق. راه يا اخي شنو هي الحكاية؟ خو سيبونا خلينا نخرجوا منها الحفرة يا خويا. ما عادش نحب ننتمي ليها البلاد هذه، عليها هكا يرحم بوكم. شي البلاد يا اخي بوها وين؟ الدولة التونسية وين؟ الهم هذايا راهو شيء راهو يحبس المخ. راهو الى متى خويا ال féminisme هذا في تونس؟ الى متى خويا؟ الى متى؟ البلاد تعبيت خويا معناها السجون في تونس تعبيت بالناس اللي داخله على النفقة. شوفونا حل خويا، شوفونا حل خويا، شوفونا حل خويا، شوفونا حل. الى متى معناها؟ راهو شيء يحبس المخ. راهو كي تشوف معناها يحبوا يروجوا للكاهنة للمرأة. شنو تحب تفسر لي؟ شنو ما فهمتش انا شنو تقصد؟ اش معناتها كاهنة؟ شكون تستفز بالضبط؟ وين الاستفزاز نتاعك انت؟ وين؟ للرجل، للناس اخرى؟ ما فهمتش انا بالضبط وين. فهمونا اش معناتها كاهنة. وانت اللي مهبطه انت خويا الفيديو في التيك توك وتحكي لي انت باش هاكا تشهرنا، عالم عربي كل يتفرج فينا. عرفش انا بوها وين، خوها وين، الدولة التونسية وين، القانون التونسي كما قال المحامي متاعنا الله يجازيه خير وانسان به ياسر هذاك ونشكروه ويعطيه الصحة. انا دافع على بن علي وكان يلزم حتى يرافع على ابليس بيدو، وهو ما قالش حاجة غلطة، قال حاجة موجودة في المشرع التونسي انه معناها ما عملتش العيب. الى متى المازلة هذه متاع النسوية هذه والاعتداء بالفاحشة على الرجل؟ إلى متى؟ إلى متى؟ إلى ما لا نهاية، إلى ما بعدها، إلى أين؟ يعني وصلتوا للكهنة ومرأة باش تعرفوا يوم بعد يا خويا جيبونا زي زراعة الأعضاء في تونس، جيبوها. خلي خويا اللي تحب تزرع معناها حاجة لروحها خلي تزرع على روحها. علاش هكا يرحم بوكم تقعدوا تقتلوا فينا بالعرق يا خويا؟ شوفوا حل خويا، يرحم بوكم، شوفوا حل خويا، شوفوا حل. رانا ما فما حاجات ما التستوستيرون نتاعي انا ومتغير ما يستقبلهاش. عليه هكا خويا، ولا سيبونا خلينا نخرجوا منها الحفرة يرحم والديكم. شنو الخور هذا؟ انا نتمنى خويا كل راديكالي في تونس، كل واحد عنده ذره نتاع تستوستيرون نتاع ذكوره هكا نتاع فحوله، يتحرك ويعمل حاجة، يتكلم، يقول حاجة، يعمل فيديو، يبارتاجي مثلا، يشوف حل خويا في هالخماضه اللي عايشين فيها. يا رجال تونس ريقوا، يا رجال تونس راهو شيء، راهو فيق الحد نتاعو، راهو لل top، راهو لل top. مخك ما عادش يستوعب حتى شيء. راهو كاينه شنو كاينه؟ في شكون تستفز؟ في شكون تستفز؟ في الرجل، في ناس اخرى. كاينه معروفة، كاينه شنو صفتها؟ جات تحارب في المسلمين ورشت الملح، وشي يقول انتحرت، وشي يقول قتلها معناها. اي التاريخ تعيد وما كان من علامات تونس ومن نساء تونس الا هذيك. شنو المغزى؟ اي ما غايتك في ذلك؟ شنو غايتك بالضبط؟ نحب نفهم انا، فهمونا. دار ثقافة وزير ثقافة يعني حتى باش يتكلم ما عادش ما كلام. بالحق شيء اسف والله.